السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة وصفة النهاردة هي وصفة اختراع شوية عشان طبعا الحر والصيف كده، فقلت اعمل حاجة ميكس بين حاجتين كده لازم اساسي بيبقوا في الصيف، وهما الجيلي والكريم شانتيه، وعملنا معاهم كيك. تعالوا نشوف بقى الخلطة الجميلة دي عملناها ازاي. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو لسه مشتركتوش معايا في القناة اتمنى تدعموني وتشتركوا معايا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل وصفاتي. يلا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أنا جبت باكوين من الجيلي، طبعا أي نوع بقى انتوا حابينه. أنا جبت فراولة وجبت المشمش ده، الاتنين دول حلوين، فأنا ابتديت إن أنا استخدمهم. هو بيبقى مكتوب طريقة الاستخدام على العبوة نفسها. فأنا جبتهم بقى واستخدمتهم. لكل كيس بنحط كوبايتين من السوائل، واحدة ساقعة وواحدة سخنة. طبعا طريقة التحضير مكتوبة على الكيس، وبعدين بحطهم بقى في التلاجة لحد ما يجمدوا. وعندي بقى، تعالوا نعمل الكيك بتاعي. انا مشغله الفرن على درجه حراره 180. عندي بيضتين ومعلقه فانيليا، وبعد كده كوبايه الا ربع كده او نص كوبايه من السكر، على حسب ما انتوا حابين السكر قد ايه، لحد ما اضربهم بقى كويس جدا. بعد كده، بعد ما ضربتهم كويس قوي بالشكل ده، انا هجيب بقى الصينيه بتاعتي وابتدي اجيب ورقه زبده عشان طبعا اخرجها بسهوله، اقدر اقلبها بسهوله. فاحط في قاع الصينيه كده ورقه من الزبده. ببتدي اطبق ورقه الزبده بالشكل ده كده، واجيب المقص واقص بس الاطراف، اجي من نص الصينيه كده، والباقي ده الزوايد دي هبتدي ان انا اشيلها بالمقص. هجيب المقص كده وابتدي اقصها بالطريقه دي. وبعد كده هحط، يبقى كده ورقه الزبده بتاعتي بقت جاهزه. هبتدي بقى، عندي بقى افردها في الصينيه واحط بس يعني شويه زيت صغيرين، نبتدي بس نمسحها بالزيت برضو عشان تطلع بسهوله جدا من الكيك بتاعي بالشكل ده. رشه صغيره قوي من الزيت، مش كتير. واهم حاجه نمسح طبعا الجوانب بتاعه الصينيه كويس برضو عشان الكيك بتاعي ما يلزقش. بعد كده بقى، بعد كده الصينيه بقت جاهزه. تعالوا بقى نكمل بقيه الخطوات بتاعه الكيك. عايزه اقول لكم على حاجه انا عملتها في الكيك ده بصراحه، بس هي طلع مش حلو معايا لان في حاجه غلطه انا غلطتها، هقول لكم عليها دلوقتي. عندي بقى نص كوبايه من الزيت ومعلقه من الخل، طريقه الكيك العاديه اللي احنا بنعملها. وبعدين ما ننساش طبعا ذره الملح. وبعد كده عندي بقى الدقيق بتاعي، بس ذره الملح دي خلوها حطوها على الدقيق، ما تحطوهاش على الخليط ده. هنبتدي نضرب بقى الكيك بتاعي كويس جدا. وبعد ما ضربته بقى كويس قوي بالزيت والحاجات دي، جبت بقى كوبايه من الحليب. هنبتدي نحط بقى كوبايه الحليب كده ونقلب بقى كويس جدا. وبعد كده ننزل بقى بالدقيق بتاعي. الدقيق بتاعي عباره عن كوبايتين من الدقيق، نخلاهم كويس. وبعد كده العيب بقى اللي انا قلت لكم عليه، انا استخدمت بيكنج باودر. البيكنج باودر مش حلو خالص يا جماعه في الكيك. هو الكيك شيف افضل حاجه ممكن تستخدموها للكيك. حسيت ان هو غمق الكيك معايا، وفي نفس الوقت ما طلعتش هش زي ما بستخدم الكيك شيف، بس هو ده اللي كان موجود عندي بصراحه فانا استخدمته. بس ما كانش افضل حاجه يعني. وبعد كده هبتدي انزل بقى بالدقيق بتاعي بالتدريج لحد ما نبتدي ناخد القوام ده، ومن وقت للتاني طبعا ننزل الجوانب. شايفين قوام الكيك عامل ازاي؟ عايزه اقول لكم ان انا طبعا كوبايه الحليب هي كانت مش كامله، بس انا ضفت كوبايه كامله، زودت ربع كوبايه كمان. بعد ما ضربته بقى الخليط بتاعي، مش هضربه كتير، بعدين هحطه بقى في الصينيه بتاعتي. اصبه بقى في الصينيه بتاعتي اهو، شايفين قوامه كده مظبوط جدا. احطه بقى في الصينيه بتاعتي وهحطه في الفرن على درجه حراره 180. وهشغل المروحه لو عندك مروحه. كده بقى الكيك بقى بتاعي جاهز. بس زي ما قلت لكم، هو العيب الوحيد ان انا استخدمت طبعا البيكنج باودر، وما كانش حلو يعني. بعد ما انا قلت لكم على كل حاجه بقى بصراحه، عشان ما نبقاش يعني ايه، نبقى صراحه مع بعض كده. بعد كده بقى ابتديت ان انا اجيب باكت من الكريم شانتيه. هبتدي اضربه برضو. المكونات مكتوبه على العبوه نفسها، بس هو مكتوب 3 ارباع كوبايه. يعني يفضل ان احنا نستخدم نص كوبايه بس من الحليب، بلاش نستخدم 3 ارباع كوبايه عشان يبقى قوامه تقيل شويه. ما يبقاش قوامه خفيف يعني. ولان طبعا لسه هنضيف عليه الجيلي، فهتلاقيه بقى ايه، يمسك بقى كويس ويبقى حلو يعني، ما يسيحش معانا بسهوله. بعد ما ضربته بقى كويس جدا اهو، شايفين ابتدى يتماسك معايا. بس اهم حاجه كوبايه الحليب اللي انتوا ضفتوها تبقى مثلجه، عشان يديك القوام ده. وخصوصا ان احنا طبعا الجو بدأ يبقى صيف شويه وحر، فعشان ما يسيحش معاك الكريم شانتيه بتاعك. كده بقى جاهز عندي. بعدين بقى طلعت الكيك معايا اهوت من الفرن. شايفين بقى طالعه ازاي؟ زي ما قلت لكم، ما هيش طبعا مش افضل حاجه، انا مش راضيه عن نتيجتها خالص. بعدين بس طبعا انتوا لو عملتوها ان شاء الله هتطلع معاكم مظبوطه، بس لو استخدمتوا بس ايه الكيك شيف كده ويعني تحاولوا ان انتوا تزودوا شويه عن المعلقه. وبعد كده ابتدي بس افصل الجوانب بتاعتها بالشكل ده، وهبتدي ان انا اقلبها.
بعد كده بشيل بقى ورقه الزبده، اتقلبت معايا اهوت بسهوله. بعدين ببتدي اشيل بقى ورقه الزبده دي، شايفين هي اتقلبت بسهوله طبعا عشان احنا حاطين ورق الزبده. هنشيل بقى ورقة الزبدة دي، وبعد كده هنبتدي بقى ان احنا نقلبها على الوش بتاعها ونسيبها تبرد تماما. اهم حاجة ان انتوا تسيبوها تبرد خالص. هبتدي بقى اقلبها على الوش كده، وابتدي اجيب بقى السكينة اللي هي المشرشرة دي، وبعدين نشيل الطبقه اللي على الوش. زي ما قلت لكم ما تعملوش اي خطوات الا لما تبرد، سيبوها تبرد شويه. هنشيل بقى الطبقه اللي على الوش دي بالسكينه، بس مش هننزل لتحت قوي على الوش كده، بس مش اكتر، عشان نسيب كده طبقه متماسكه تحت ان احنا نقدر نعمل الحشوه بتاعتنا عليها، نحط الحشوه بتاعتنا عليها بسهوله. كده بقى الكيكه اهوت عندي. شايفين، عايزه اقول لكم واوريكم برده، شايفين اللون زي ما قلت لكم، تحسوا ان هو غمق شويه، معرفش ليه، مع انها يعني كان الخليط مضروب كويس بس هي غامقه شويه. ده طبعا من البيكنج باودر. بعد كده بقى نبتدي ان انا بعد ما سبتها بقى تبرد، حطيت عليها بس حوالي ربع كوبايه من الحليب بس سقيتها بيها. وعندي بقى الكريم شانتيه جاهز، وعندي بقى الجيلي بقى جاهز. شايفين، هبتدي بس بالسكينه كده اقطع الجيلي بتاعي لقطع كده صغيره، اقلبه في طبق، وهبتدي ان انا اقطعه لقطع صغيره بالشكل ده بالسكينه اهو. شايفين النوعين نعمل نفس الطريقه دي، مش هنقطعهم يعني قطع صغيره او ولا كبيره قوي. وبعدين هنرجع هنحطهم بقى على الكريم شانتيه بتاعي بالشكل ده اهو. شايفين، ونقلبهم بقى مع الكريم شانتيه. دي بقى عايزه اقول لكم خلطه حلوه جدا، وطعمها حلو قوي وجديده ومختلفه وميكس كده حلو. قلبناهم بقى مع بعض كده، وبعدين احطهم بقى على الكيك بتاعي، على وش الكيكه بتاعتي. بس اهم حاجه بس نقلبهم كويس جدا، واهم حاجه ان احنا نشتغل فيهم بسرعه ونرجعهم في التلاجة بسرعه، يعني ما تسيبوهاش طبعا، لان الجيلي لو فضل بره شويه هيسيح. فيعني الحاجات دي بتبقى ايه، نحاول ان احنا نستخدمها بسرعه ونحطها في التلاجة. بعدين هسويها بقى كده. وعندي بقى الكيك اللي طلع على الوش ده، ابتديت ان انا اجيبه وضربته في الكبه شويه، وهبتدي بس ان انا ازين بيه الوش كده بالطريقه دي. نغطي بقى نعمل زي طبقه كده على الوش بالكيك اللي طلع معايا ده. وبعدين ممكن تزينه بقى باي حاجه. انا جبت سبرينجلز ده بما انها بقى يعني ايه كيكه كده اطفال او تورته اطفال يعني، خصوصا ان هم بيحبوا الجيلي جدا، فقلنا بقى نزينها لهم بسبرينجلز، والحاجات دي بتبقى مبهجه كده. بس وخلصت بقى الوصفه بتاعتي، حطيتها في التلاجة تتجمد شويه قبل ما اقطعها، وبقت كده جاهزه عندي. شايفين بقى بنتي بتقول لكم اعملوا. نسيت اقول لكم بقى على رايي في الوصفه، هي حلوه بس العيب، وقلت لكم على رايي فيها بصراحه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.